السلام عليكم البنات، السلام عليكم المشاهدين من جميع الفئات. اليوم بإذن الله غادي نتكلموا على أوروكسيل. أوروكسيل اللي هو كيصلح لا توساج اي مال دو غورش. غادي نطرقوا إن شاء الله بالتفصيل لهذا المستحضر الطبي. أوروكسيل هو كيصلح كما ذكرت لي الكحبة الجافة، يعني لا توساج. ثم لا مال دو غورج سا فو دير يعني هذا الجرح في الحلق، يكون جرح في الحلق أو يكون صعوبة في البلع. فبالتالي نحتاج لاستعمال هذا المنتوج اللي هو أوروكسيل. أوروكسيل عبارة عن رشاش يستعمل للحلق، وهو من مكونات طبيعية. يتكون من العسل. نعم، من العسل الطبيعي. نعم. و أوروكسيل مكون من العسل طبيعي، يعني في لاغو دو ميل سافودير العسل. هذا العسل كيساعد على رطوبة الحلق، ويساعد على التخلص من مشكل الكحبة الجافة أو السعال الجاف. بالنسبة لطريقة الاستعمال فهي طريقة سهلة ومبسطة. نستعمله يعني كل ساعتين أو 3 ساعات، من مرة إلى 6 مرات في اليوم. طريقة الاستعمال فهو يتكون من هو عبارة عن رشاش. يعني طريقة الاستعمال أننا نضعه في الفم، فنقوم بالرش. يعني رش مرة واحدة أو مرتين، يعني 3 قلنا من مرة إلى 6 مرات في اليوم. بالنسبة للفئة المستهدفة لاستعمال أوروكسيل فهو يستعمل للأطفال والبالغين. الأطفال من ابتداء من 5 سنوات فما فوق، ثم البالغين يستعملونه بنفس الطريقة وبنفس الكيفية. فاستعمال أوروكسيل يخلّصك من استعمال مشروب، يعني لكي لمن لا يحبّذ المشروب، مثلًا نقول السيرو. فالسيرو ليس الكل يحب السيرو لشربه للتخلُّص من الكُحْبة، خاصةً الأطفال. ففقط عندما تقوم للطفل برش هذا الرشاش مرتين، أو يعني حسب الرغبة أو حسب قمة أو كيفية المرض، فيستعمل هذا الرشاش من مرة إلى 6 مرات في اليوم حسب الرغبة كما ذكرت، للتخلص من السعال الجاف واضطراب في الحلق أو خشونة في الحلق أو صعوبة البلع. فبعد استعمال هذا المنتوج نحصل على نتيجة مبهرة جدا، وهي نعم، وهي أنه نتخلص من مشكل الكحبة الجافة أو السعال الجاف. فيصبح الإنسان يعني يرجع لحياته الطبيعية، يصبح أنه يتخلص من المشكل، ويصبح لا يتوفر على كحبة جافة، يتخلص من مشكل الحلق. بالنسبة لأوروكسيل هو متوفر في جميع الصيدليات، مستحضر طبي متوفر وموجود بشكل كبير جدا. ثمنه لا يتعدى 79 درهم. يعني يصلح للفئتين الأطفال والبالغين. كيفية استعماله سهلة ومبسطة. طريقة استعماله كذلك سهلة ومبسطة. يمكن استعماله ويوميا حتى نتخلص من المشكل، كما أنه يمكن أن نتركه في المنزل ليستعمل، فهو لا يفسد بعد فتحه. مكونات أوروكسيل هي مكونات طبيعية. في الصدارة هو يحتوي على العسل الطبيعي. نعم، وكما نعرف أن العسل فهو يخلص من مشكل السعال الجاف.
فلذلك استعماله لا يخوّف يعني الفئة التي تخاف يعني من بعض المكونات الضارة مثلًا. العديد منها يعني معروفة عند الأشخاص. فبالتالي أن استعمال هذا المنتوج يجعلك تستعمله وأنت تثق فيه، لأنه لا تحتوي على أي مستحضر يعني كيميائي أو شيء من هذا القبيل، فقط يحتوي على العسل. إلى ذلكم الحين مشاهدي الكرام، نتمنى أن تكونوا قد استفدتم واستفادة واسعة بإذن الله لجميع الفئات. نتمنى أن تكون الاستفادة شملت الجميع. نعم، نتمنى إذا أعجبكم الفيديو أن تتركوا يعني أبوني، تشتركون في القناة وتفعلون الجرس ليصلكم كل جديد. شكرا لكم وإلى اللقاء في حلقة قادمة ومستحضر جديد بإذن الله.